السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة عفيفي للتكييف. في الحلقة الثالثة من سلسلة حلقات كيف تختار مقاول التكييف الأنسب لمشروعك، اللي هنتكلم فيها عن كيفية قراءة التسعيرة وكيفية المقارنة بينها وبين بقية التسعيرات. اهلا بكم مرة تانية في قناة تعفيفي للتكييف. معاكم اخوكم حازم عادل. انا بس حبيت الفت انتباه حضراتكم لان في فيديوهين حلقتين تانيين قبل الحلقة دي موجود الرابط بتاعهم لو حابين تشوفوا جميع الحلقات علشان تستفيدوا من المحتوى بالكامل. بنتكلم في حلقتنا اليوم عن الخطوات اللي على المالك اتباعها بعد استلام التسعيرة علشان يقارن بين التسعيرات المختلفة وازاي هيقارنهم قبل تو قبل. النقطة الأولى، لازم التسعيرة تكون واضحة وفيها تفاصيل كتير وغير مبهمة. النقطة التانية، التسعيرة الاحترافية لازم يكون فيها جدول كميات bill of quantity للمشروع علشان المالك يقدر يقرأ كل الكميات ويفهمهم ويقدر يقارن ما بين التسعيرات قبل تو قبل. زي ما هنقول النقط اللي جاية المفروض تكون في التسعيرة. رقم 1، ماركة المكيفات. لازم التسعيرة توضح ماركة المكيفات، هل هي كارير، هل هي ترين، هل هي فوجي، لان في تفاوت بين الاسعار ولازم المقاولين كلهم يكونوا مسعرين على نوع واحد او على ماركة واحدة علشان الاسعار تكون واحدة. رقم 2، نوعية المكيفات. هل المكيفات اللي في المشروع هل هي سبليت ولا باكج ولا كونسيلد ولا سنترال سبليت لكل منطقة، علشان ممكن مقاول يسعر غرفة على انها مكيف سبليت، مقاول اخر يكون مسعرها على انها مركزي او كونسيلد، وبالتالي المقارنة في التسعيرة مش هتكون صحيحة. النقطة الثالثة، ممكن يكون في مقاول مسعر 50 طن ومقاول اخر مسعر 50 طن، ولكن في مقاول تسعيرته 50 طن عبارة عن مكيفين 25 طن، ولكن مقاول اخر يكون ال50 طن عبارة عن 10 مكيفات 5 طن، وبالتالي المقارنة مش هتكون صحيحة. فلازم عدد المكيفات يكون واحد في كل التسعيرات. رقم 4، قدرة المكيفات، كل مكيف كم طن وبيخدم اي غرفة. رقم 5، رقم موديل الماكينة. لازم في التسعيرة يكون موضح في كل ماكينة بتخدم اي غرفة ورقم الموديل بتاعها. رقم الموديل لازم يكون مكتوب، لان في بعض الماركات بتكون عندها مكيف مثلا سبليت، في منه صيني وفي منه كوري، وده ليه سعر وده ليه سعر. ممكن موديل ماركة تانية يكون عندها موديلات مختلفة بإمكانيات مختلفة، فلازم يكون موضح ماركة المكيف، موديل المكيف بالظبط، وفي كل التسعيرات يكون واحد. رقم 6، كمية الدكت. لازم تكون التسعيرة موضحة كمية الدكت وملحقاته واكسسواراته اللي في المشروع، سواء بالمتر الطولي او بالمتر المربع او بالكيلوجرام، وكم متر منهم داخلي وكم دكت داخلي وكم متر منهم دكت خارجي، علشان التسعيرة تكون واضحة وسليمة. النقطة رقم 7، عدد الجريلات وأنواعها. لازم يكون في التسعيرة موضح عدد الجريلات المستخدمة في المشروع وأنواعها، هل هي من نوع المربع سبلاي سيلينج ديفيوزر ولا من نوع الطولي السبلاي لينير سلوت ديفيوزر او السبلاي لينير بار جريل، لان دي الجريلات هي اللي فيها الشكل الجمالي للتكييف المركزي. لازم المالك يكون عارف الانواع المستخدمة عنده ايه، ولازم تكون واضحة له في التسعيرة. النقطة رقم 8، المواسير النحاس. اطوال المواسير النحاس لازم تكون محددة في التسعيرة. في بعض المقاولين للأسف بتسعر بطريقة ان يكون لكل ماكينة، لكل وحدة تكييف عدد معين من اطوال المواسير النحاس، سواء 3 متر او 5 متر، والمتر الاضافي بقدره. ولكن المفروض يكون في التسعيرة
تشمل كل امتار المواسير النحاس اللي في المشروع بالكامل، عشان ما يجيش المالك في اخر المشروع يتفاجئ ان عليه فاتورة كمية امتار نحاس اضافية بقد كذا. رقم 9 المواصفات الفنية. لازم التسعيرة تذكر المواصفات الفنية لكل بند، يعني مثلا زي بند الدكت لازم التسعيرة تذكر سماكة العزل وكثافته، والصاج مثلا مجلفن، خصائص الجلفنة بتاعته، تفاصيل كتيرة، مواصفات كتيرة فنية لازم تكون مذكورة في التسعيرة. رقم 10 الضمان. الضمان في نوعين من الضمان. في ضمان بيكون مقدم من شركة التكييف نفسها او ماركة التكييف نفسها، اذا كانت كارير ولا LG ولا فوجي ولا غيره. ضمان الوكيل بيكون تقريبا 2 على الماكينة و5 سنين على الكمبريسور او 7 سنين على الكمبريسور، مختلفة من براند للتاني او من ماركة للتانية. في ضمان تاني بنتكلم عنه هو ضمان التركيبات. المقاول نفسه بيدي ضمان على التركيبات لمدة 1 أو 2 سنين. المقاول اللي بيدي فترة ضمان أكبر على التركيبات بيكون واثق في شغله أكتر، بتكون دي خدمة إضافية لازم نحطها في عين الاعتبار لما نبص على السعر. النقطة رقم 11 في النقط اللي المفروض تكون مذكورة في التسعيرة هي نطاق العمل. نطاق العمل في التسعيرة السليمة بيكون موضح من خلال جدول الكميات اللي بيذكر فيه كميات المستخدمة في المشروع بالكامل. ولكن في بعض التسعيرات او بعض المقاولين بيسعروا بطريقة بيذكروا فيه نطاق العمل بطريقة كتابية طويلة جدا في عدة صفحات، بتكون مبهرة بعض الشيء للعميل ولكن ما بيكونش فيها اي كميات واضحة. رقم 12 الاستثناءات. الاستثناءات بتكون هي بعض الاعمال اللي تخص التكييف زي الصرف وتمديدات الكهرباء وفتحات الجدران اللي بيمر منها الدكت والامور دي كلها، بتكون اعمال خاصة بالتكييف، ولكن اللي بيقوم بيها مش مقاول التكييف، بيقوم بيها مقاولين اخرين زي مقاول البنى، مقاول السباكة، مقاول الصرف والامور دي. لازم تكون موضحة في التسعيرة الاستثناءات دي علشان المالك يحطها في نطاق عمل المقاولين الآخرين. يعني صرف المكيفات يلزمه لمقاول الصرف، توصيل كهرباء المكيفات والقواطع وتمديدات الأسلاك يلزمها لمقاول الكهرباء وهكذا. نقطة رقم 13 شروط الدفع. شروط الدفع لازم تكون موضحة في التسعيرة. في كل تسعيرة بتكون مختلفة شروط الدفع عن التانية، ولكن التسعيرة السليمة تكون شروط الدفع فيها متوازية مع حجم الأعمال. يعني مثلا الدفعة المقدمة اللي هي هتكون مقابل التصاميم ومقابل الإشراف الهندسي في الموقع أو الإشراف على التمديدات، دي مش المفروض تزيد عن 5-10%، لأن ما فيهاش أي مواد خام ولا فيها أي شغل، فيها بس تصاميم هندسية وإشراف على الموقع. بقية الدفعات لازم تكون متوازية مع حجم العمل. يعني مثلا دفعة الدكت المفروض تكون 25-30%، دفعة المكاين تكون 40%. مش صح ان المقاول ياخد دفعة مثلا للدكت 60-70% ويسحب البادجت بتاعة العميل او يسحب ميزانية العميل، وهو العميل هيكون عنده دفعات تانية لمقاولين اخرين. فمش صح ان مقاول التكييف يسحب دفعات اكبر في البداية. كل التفاصيل اللي ذكرناها دي ان هي المفروض تكون موضحة بالتسعيرة، بتحمي العميل، لان هي بتخلي كل المواد وكل البنود اللي هتكون متركبة عنده في المشروع بتكون مذكورة. ده بيحمي علشان لو بعدين حب يضيف بعض البنود او يلغي بعض البنود تكون حقوقه محفوظة. لان للأسف في بعض التسعيرات بتكون مبهمة، من صفحة واحدة او صفحتين بيكتبوا بس المشروع كم وحدة تكييف وكل وحدة تكييف كم طن وخلاص. فبالتالي ما بتكونش المالك حقوقه محفوظة وما بيكونش عارف الكميات او البنود اللي هو دافع فلوسها تكون ايه بالظبط.
النقطة اللي بعدها، بعد ما المالك بيكون قرا كل التسعيرات وبيكون اتأكد ان البنود بتاعتها كمياتها متساوية او متقاربة وكله مسعر على نفس الماركة ونفس نوعية المكيفات لكل منطقة وكل الامور اللي ذكرناها فوق او اللي ذكرناها قبل كده، على المالك ان هو يحدد مين الارخص ومين الاغلى، ولكن السعر ما بيكونش هو الفيصل الوحيد. لازم يكون في تقييم للمقاولين، كل مقاول مين المقاول الاقوى ومين المقاول الاضعف، مين حسب الخبرة وحسب سابقة الاعمال وحسب الامكانيات والامور دي كلها، زي ما شرحها زميلنا في الحلقة التانية في فيديو تقييم المقاولين اللي هيكون الرابط بتاعه موجود تحت لو حبيتوا تشوفوه. كل النقاط اللي ذكرناها دي بتساعد العميل على اختيار مقاول التكييف الأمثل للقيام بمشروعه. في النهاية بحب أشكركم على متابعتنا، وما تنسوش انكم تشوفوا الحلقات السابقة هتلاقوها موجودة في اسفل الشاشة، وما تنسوش اللايك والسبسكرايب وتفعيل زر الجرس والشير لأي عميل او اي مالك يكون مهتم بالمعلومات اللي بنطرحها او يكون مقبل على مرحلة البناء لمشروعه. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.